مش منتظر، نزل شوفه. يحيى من أنت؟ ما تشتي؟ أنا أمير المناوري. مناوري؟ أمير شفيق المناوري. كنت ألحق بعدك من مكان لمكان وأسأل نفسي ليش هذا الشبه اللي بيننا في الشكل واللقب. يوم ما عرفت نفسي وأنا ابن شفيق وجميلة وخالي مسعود وكأن احنا مقطوعين من شجرة، عرفش لا أهل ولا قرية. أنا عارف إنك ملخبط الآن، اللي بيدور في راسك يدور في راسي. أنا أمي ولدت بتوأم، عشت أنا واخي الثاني